شيئان يغيران نظرتك للحياة: المرض والغربة. لم يكن المال يوما كل شيء، إنه مجرد قناع يرتديه الغني السيء ليستر عيوبه، ويخلعه الفقير الجيد ليظهر عزة نفسه. شيئان يحددان شخصيتك: صبرك حين لا تملك شيئا، وتصرفاتك حين تملك كل شيء. كثرة التنازلات في البداية تجعلك لا تملك شيئا في النهاية. ليس لأحد ذاكرة قوية بما فيه الكفاية لكي تجعل منه كاذبا ناجحا. أفضل الظروف في حياتك ستتعلمها عندما تسافر. هذه الحياة لن تقف لتراعي حزنك، إما أن تقف أنت وتكملها رغم انكسارك، أو أنك سوف تبقى طريحا للأبد. لقد لاحظت أن كل من يدعون للإجهاض قد ولدوا بالفعل. اعتني بسمعتك جيدا، فستثبت لك الأيام إنها أغلى ما تملك. لا توجد حياة مثالية. الحياة هي فن التعامل مع الخطأ والتعثر والألم. تستطيع أن تخدع كل الناس بعض الوقت، أو بعض الناس كل وقت، ولكنك لا تستطيع أن تخدع كل الناس كل الوقت. الفقر الفادح أجمل من الغنى الفاضح. إن الجبان يموت آلاف المرات، ولكن الشجاع لا يذوق الموت إلا مرة واحدة. الحياة قصيرة، لكن المصائب تجعلها طويلة. العبرة ليست بمكان تواجدنا الآن، ولكنها بالاتجاه الذي نبحر إليه. فنحن أحيانا نبحر مع التيار، وأحيانا أخرى نبحر ضد التيار. المهم هو أننا نبحر ولا نقف، ولا نترك الريح تلعب بنا. يعتبر الفقر جريمة لأنه أصل الثروة، فلولا فقر الفقراء لما كان غنى الأغنياء. يا بني، إياك والطمع فإنه فقر حاضر يا بني، ولا تأكل شيئا على شبع، فإن تركه للكلب خير لك من أن تأكله. إن لم تعجبك الأشياء من حولك فقم بتغييرها، فأنت لست بشجرة ثابتة. لا تفرح بالرخاء، ولا تغتم بالفقر والبلاء، فالذهب يجرب بالنار، والمؤمن يجرب بالبلاء. ستتعلم الكثير من دروس الحياة، فرجال الإطفاء لا يكافحون النار بالنار، فلكل نار طريقة معينة حتى يتم إخمادها. تستطيع أن تخدع بعض الناس بعض الوقت، لكنك لا تستطيع أن تخدع كل الناس طول الوقت. مهما كنت محبوبا بين الناس ستجد مريض نفسي يكرهك. إن الأمس قد ذهب ولن يعود أبدا، أما الغد فإن علمه عند الله. إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. العبيد هم الذين يهربون من الحرية، فإذا طردهم سيد بحثوا عن سيد آخر. أخبر صديقك كذبة، فإن حفظها سرا فأخبره الحقيقة. الطريقة الوحيدة التي تجعلك بعيدا عن أي شيء يتسبب لك في الغضب هي اللامبالاة. اعمل على أن يحبك الناس عندما تترك منصبك، كما كانوا يحبونك عندما تسلمته. الكلام من اختصاص المعرفة، أما الاستماع فهو امتياز الحكمة. أهم شيء في المعرفة هو السؤال،
ويفضل أن يتحول كل جواب إلى سؤال مختلف. الحياة تشبه الشعلة، إما أن نحترق بنارها أو نستفيد من ضوئها أو نطفئها ونعيش في ظلامها. إذا خفت من فعل شيء ما فافعله، وسوف يموت ذلك الخوف بداخلك. توجد مخاوف بداخلنا تختلف من شخص إلى آخر، ولكن الخوف الذي لا بد أن نحمي أنفسنا منه هو الخوف من أنفسنا. الشجاعة يهابها المرء حتى الموت، فهي تعد عبئا ثقيلا على كاهله. لم يعد في استطاعتنا إهدار العديد من الوقت حتى نفعل أشياء بسيطة كما في السابق، بل أصبح علينا أن نقضي القليل من الوقت حتى نفعل أشياء عظيمة. الحياة عبارة عن أمانة، فيوم من الأيام سوف تسترد منك. أن تموت جوعا وأنت حر خير من أن تعيش عبدا وأنت سمين. المؤمن مرآة المؤمن، إذا رأى فيه عيبا أصلحه. الحياة في نظر الطفلة الصغيرة صياح وبكاء، وفي نظر الفتاة اعتناء بالمظهر، وفي نظر المرأة زواج، وفي نظر الزوجة تجربة قاسية. من ينظر إلى المرآة يرى المظهر، ومن ينظر إلى الماضي يرى الجوهر. هناك أشخاص يرغبون في مساعدتك على وضع سلتك على رأسك، لأنهم يرغبون في معرفة ما بداخل السلة. امشي وحيدا إن أردت أن تكون سريعا، وامشي مع فريق إن أردت أن تصل بعيدا. ترك الخطيئة خير من معالجة التوبة. من اعترف بجهله أظهره مرة واحدة فقط، ومن يحاول إخفاءه يظهره بشكل متكرر. لا تصحب في السفر غنيا، فإنك إن ساويته في الإنفاق أضر بك، وإن تفضل عليك استذلك. السمعة أكثر الخدع زيفا وبطلانا، فهي كثيرا ما تكتسب دون وجه حق، وتفقد دون وجه حق. من يتعامل مع الحياة بقلبه تخدشه التفاصيل الصغيرة جدا. لا توجد حياة مثالية، الحياة هي فن التعامل مع الخطأ والتعثر والألم. الدنيا 4 أشياء: المال والكلام والمنام والطعام. فالمال يطغي والكلام يلهي، والمنام ينسي، والطعام يسقي. كان الأبرار يتواصون ب3: سجن اللسان، وكثرة الاستغفار والعزلة. إننا مهما خرجنا من الحب كهولا حكماء، فإننا لا نعود إليه مرة أخرى إلا أطفالا مغرورين. أصدقاء جيدون وكتب جيدة وضمير نائم، تلك هي الحياة المثالية. تبدأ نهاية حياتنا في اليوم الذي نصمت فيه عن الأشياء ذات الأهمية. حملت الجندل والحديد وكل شيء ثقيل، فلم أحمل شيئا هو أثقل من جار السوء، وذقت المرار فلم أذق شيئا هو أمر من الفقر. ليست الحياة توسلا ولا استجداء ولا استعطافا، إنها قوة خالقة وفاعلة باستمرار، تدفع بالكائن الحي نحو التكامل ونحو صيرورته التامة. من تهرب من معركة الحياة كمن تهرب من معركة الحق. إن الإنسان في حاجة إلى 2 عام ليتعلم الكلام، وإلى 60 عاما ليتعلم الصمت.
تعلمت الصمت من الثرثار والاجتهاد من الكسلان والتواضع من المتكبر، والغريب أنني لا أقر بفضل هؤلاء المعلمين. قد لا أملك انتصارات مدهشة، لكنني أستطيع إدهاشك بهزائم خرجت منها حيا. إذا كنت تعتقد أن سعر الفوز مرتفع للغاية، فانتظر حتى تصلك فاتورة الندم. التردد مقبرة الفرص. من لم يجلس في الصغر حيث يكره، لم يجلس في الكبر حيث يحب. عندما تصل إلى عمق معنى كلمة النجاح، تجد أنها ببساطة تعني الإصرار. ليس دائما خلف كل رجل عظيم امرأة، ولا خلف كل امرأة عظيمة رجل أو أسرة داعمة، بل في أغلب الأحيان لا يكون خلف الناجحين العظماء إلا تجاربهم وإصرارهم، وعدم استسلامهم أمام تثبيط من حولهم لهم. لا تقارن بداياتك بمواسم حصاد الآخرين. لا يوجد نظريا فرق بين النظرية والتطبيق، لكن في التطبيق هناك فرق. الذي قال أن الفقر ليس عيبا كان يريد أن يكملها ويقول بل جريمة، ولكن الأغنياء قاطعوه بالتصفيق الحار. في المدرسة يعلمونك الدرس ثم يختبرونك، أما الحياة فتختبرك ثم تعلمك الدرس. العقل الواعي هو القادر على احترام الفكرة حتى ولو لم يؤمن بها. أن تحسن لمن أحسن إليك الكل يستطيع ذلك، لكن أن تحسن لمن أساء إليك ذلك لا يستطيع فعله إلا العظماء. إذا حوصرت بالأوهام والوساوس والقلق والمخاوف، فاجعل لسانك رطبا بذكر الله. تريد النجاح؟ ثق بالله ثم بنفسك، وتجاهل من يقول هذا صعب وهذا مستحيل. الثقة بالله هي عقلية العظماء. هناك من يتذمر لأن للورد شوكا، وهناك من يتفاءل لأن فوق الشوك وردة. إذا أردت التخلص من القلق وبدء حياة هانئة، فعدد ما بك من نعم وليس متاعبك. إذا لم يكن لديك هدف، فاجعل هدفك الأول إيجاد واحد. إذا دللت نفسك وأعطيتها كل ما تهوى، فسيصعب عليك فطامها، عندها ستشعر بضعتها وقلة شأنها. أما إذا دربتها على مغالبة الصعاب، فستكون عظيمة ولن تخذلك أبدا. المهارة تصيب هدفا لا يمكن لأحد أن يصيبه، أما العبقرية فتصيب هدفا لا يمكن لأحد أن يراه. بدل أن تلعن الظلام، أوقد شمعة. لا تقل أبدا أنك لا تملك الوقت الكافي، فإن جميع العظماء كان يومهم 24 ساعة ولم يزد. استفذ من جميع الناس، الكبير والصغير، العالم والجاهل، ولا تحتقر رأي أحد مهما كان، فقد يكون لديه من سداد الرأي ما يفوق تصورك. ما دمت مؤمنا بهدفك ومتوكلا على الله، فإنك ستتحول إلى مغناطيس جبار يجتذب إليه كل ما هو ضروري من الأشياء والأحداث والأشخاص والمعلومات لتحقيق هذا الهدف. اجعل من نفسك شخصا نزيها، وسوف تتأكد من أن عدد الأوغاد في العالم قد نقص واحدا. أحيانا يغلق الله سبحانه وتعالى أمامنا بابا لكي يفتح لنا بابا آخر أفضل منه، ولكن معظم الناس يضيع تركيزه ووقته وطاقته في النظر إلى الباب الذي أغلق بدلا من باب الأمل الذي انفتح أمامه على مصراعيه. اعمل بالممكن ولا تنسى الطموح.
تذكر في بعض الأوقات أن من فضل الله عليكم أنك لا تنال ما تريد. قد يتحول كل شيء ضدك ويبقى الله معك، فكن مع الله يكن كل شيء معك. وقتما وجدت نفسك في صف الأغلبية فقد حان وقت التغيير. القائد الحقيقي هو ذلك الرجل الذي يتحمل المسؤولية، فهو لا يقول غلب رجالي، وإنما يقول غلبت أنا، فهذا هو الرجل حقا. لا تقل يا رب عندي هم كبير، بل قل يا هم عندي رب كبير. السمعة تأخذ منا 20 سنة لصناعتها و5 دقائق فقط لهدمها. إذا أخذت هذا الأمر بعين الاعتبار فسوف تقوم بأعمالك بطريقة مختلفة. يمكنك أن تعمل 8 ساعات يوميا من أجل الراتب، و10 ساعات من أجل المدير الجيد، و24 ساعة من أجل فكرة تؤمن بها. إذا لم تكن لديك الرغبة في المخاطرة في بعض الأحيان، فعليك أن ترضى بأن تكون شخصا عاديا. ينبغي للعاقل أن يختار من اللباس ما لا تحسده عليه العامة ولا تحتقره فيه الخاصة. الحياة رحلة في مهرجان إلهي مقام للبشر في كل مكان وفي كل أوان، فاستثمر قوتك وانطلق وتمتع بجماله ما دمت فيه، وتعاطف مع الأرواح القريبة من روحك، ولا تنسى أن هذه الرحلة برمتها هي معبر لحياة خالدة، فالتمس السعادة في الدنيا والسعادة الأبدية في الآخرة. لا تأسف على اليوم فهو راحل، واحلم بشمس مضيئة في غد جميل. أعمل من أنت مسؤول عنهم كما تحب أن يعاملك من هو مسؤول عنك. ازرع فكرة وسوف تحصد فعلا، وازرع فعلا وسوف تحصد عادة، وازرع عادة وسوف تحصد شخصية، وازرع شخصية وسوف تحصد مصيرا. اهتم بأن تحصل على ما تحبه، وإلا ستكون مجبرا على تقبل ما تحصل عليه. النفس التي ليس لها ضابط تكون كسولة وخمولة، تشتهي المعاصي والسوء، لا تستقر على رأي. إذا اشتهت شيئا جندت له كل طاقة، وإذا عافت أمرا نصبت له شراكا جسورا، فكن حاكما حازما في قيادتها تسلم. من المحتمل ألا تستطيع التحكم في الظروف، ولكنك تستطيع التحكم في أفكارك، فالتفكير الإيجابي يؤدي إلى الفعل الإيجابي والنتائج الإيجابية. درب عقلك على الإمساك بزمام المبادرة دائما، كن الفعل ولا تكن رد الفعل. إذا بلغت القمة فوجه نظرك إلى السفح لترى من عاونك في الصعود إليها، وانظر إلى السماء ليثبت الله أقدامك عليها. قد يفشل المرء كثيرا في عمله، ولكن لا يجب اعتباره فاشلا إلا إذا بدأ يلقي اللوم على غيره. إذا مشيت في طريق معبدة فاذكر فضل الذين تعبوا قبلك في تعبيدها، قبل أن تتفاخر بسبقك من سار معك فيها، فلولا أولئك ما سبقت هؤلاء. إذا عرضت عليك أمانة المنصب وحملتها فتذكر أنها تكليف ستسأل عنه يوم الدين. أما إذا اعتقدت ولو لوهلة أنها تشريف يهابك ويحترمك بسببها الخلق، فتذكر هيبة المحشر لتنسى ترهات ما اعتقدته. أكبر هدية يمكنك أن تقدمها لنفسك هو أن تعطيها جانبا من اهتمامك. إذا رأيت فقيرا في بلاد المسلمين فاعلم أن هناك غنيا سرق ماله. من ارتكب خطأ ولم يحاول إصلاحه فقد ارتكب خطأ آخر. قلة الأصدقاء علامة على أن الرجل لديه هوايات كثيرة، وكذلك وقتا كافيا. يكون الحيوان خطيرا عندما يكون جائعا أو في خطر، أما
أما الإنسان فيكون خطيرا عندما يشبع ويقوى. إن أحلام الذين ينامون على الريش ليست أجمل من أحلام الذين ينامون على الأرض. يمكن للإنسان أن يغير حياته إذا ما استطاع أن يغير اتجاهاته العقلية. في الحياة رذيلتان اثنتان فقط: أن تكذب على نفسك، وأن تخاف من إنسان يمرض مثلك ويموت مثلك. تخلص منهما وكن جريء القلب، تكن رجلا فاضلا. أشد ما في الكسل أنه يجعل العمل الواحد وكأنه أعمال كثيرة. إذا نظرت بعين التفاؤل إلى الوجود لرأيت الجمال شائعا في كل ذراته. لا تعتقد أن نهاية الأشياء هي نهاية العالم، فليس الكون هو ما تراه عيناك. اذهب إلى النوم شاعرا بأنك ناجح في كل ليلة وراض تماما، وفي النهاية ستنجح في زرع فكرة النجاح في عقلك الباطن. اعتقد أنك ولدت لتنجح، وستحدث العجائب كلما دعوت الله. من السهل أن تجد في السنة 100 صديق، ولكن من الصعب أن تجد صديقا ل100 سنة. الصديق المزيف كالعملة المزيفة، لا تكشف إلا عند التعامل. انسى الخطأ في المرة الأولى وسامح في الثانية، ارحل في الثالثة ولا تلتفت. ليس هناك سوى نجاح واحد، وهو أن تستطيع أن تحيا حياتك على طريقتك الخاصة. هناك أوقات نشعر فيها أنها النهاية، ثم نكتشف أنها البداية، وهناك أبواب نشعر بأنها مغلقة، ثم نكتشف أنها المدخل الحقيقي. الحياة في نظر الطفلة الصغيرة صياح وبكاء، وفي نظر الفتاة اعتناء بالمظهر، وفي نظر المرأة زواج، وفي نظر الزوجة تجربة قاسية. إن الذات السلبية في الإنسان هي التي تغضب وتأخذ بالثأر وتعاقب، بينما الطبيعة الحقيقية للإنسان هي النقاء وسماحة النفس والصفاء والتسامح مع الآخرين. إذا أردت قهر الخوف فلا تجلس في المنزل وتفكر في الأمر، بل أخرج وأشغل نفسك. كل من جعل سعادته وهناءه في يد غيره أو يد الظروف أو الأشياء الخارجية فهو عبد ولو كان ملكا. الشخص الوحيد الذي يجب أن تقارن نفسك به هو أنت في الماضي. حتى الرجل الأعمى يمكنه أن يرى المال. من ينسى هو الفأس، لكن الشجرة التي حطمت لن تنسى أبدا. ستتعلم الكثير من دروس الحياة إذا لاحظت أن رجال الإطفاء لا يكافحون النار بالنار. هناك أشخاص يرغبون في مساعدتك على وضع سلتك على رأسك، لأنهم يرغبون في معرفة ما بداخل السلة. امشي وحيدا إن أردت أن تكون سريعا، وامشي مع فريق إن أردت أن تصل بعيدا. إن الجبان يموت آلاف المرات، ولكن الشجاع لا يذوق الموت إلا مرة واحدة. ترك الخطيئة خير من معالجة التوبة. من اعترف بجهله أظهره مرة واحدة فقط، ومن يحاول إخفاءه يظهره بشكل متكرر. الزمن بطيء جدا لمن ينتظر، سريع جدا لمن يخشى، طويل جدا لمن يتألم، وقصير جدا لمن يحتفل، لكنه الأبدي لمن يحب. من أراد البقاء فابسط له قلبك، ومن أراد الرحيل فابسط له الطريق. في هذه الدنيا ستقابل بشرا على هيئة دروس. الوطن ليس المكان الذي أنت منه، إنه المكان الذي تجد فيه الضوء عندما يصبح كل شيء مظلما. يكون المرء في غاية الجنون عندما يحب. الأفعال فقط هي التي تؤكد صدق المحبة، أما الكلام فالجميع فلاسفة. كل شخص محترف كان مبتدئا ذات يوم، فلا تقارن بداياتك بمواسم حصاد الآخرين.
حين تصمد الأسود تبدأ الببغاوات في الثرثرة. أكبر رأس مال يجب أن تحافظ عليه وتنميه هو علاقتك مع الله سبحانه وتعالى. لا تطلب الفتاة من الدنيا إلا زوجا، فإذا جاء طلبت منه كل شيء. لا تسر أمامي فقد لا أتبعك، ولا تسر خلفي فقد لا أقودك، بل سر بجانبي وكن صديقي. استمع لكل الانتقادات، ولكن شكل حكمك الخاص. التغيير يبدأ بعمل صغير، فلا تستهين بالخطوات الصغيرة التي تقودك إلى التحول الكبير. لا تخلط بين التسامح واللامبالاة. التسامح هو مفتاح للسلام الداخلي، بينما اللامبالاة هي قوة تحررك من الأشياء التي لا تستحق طاقتك. الأسطورة التي تحرك الجبال تبدأ بنقل الحجارة الصغيرة. التميز لا يأتي بمحض الصدفة، إنه نتيجة نية عالية، جهد صادق، وتنفيذ ذكي على الدوام. إنه يمثل عملية الاختيار الحكيم من بين بدائل عديدة. الاختيار وليس الصدفة هو ما يحدد قدرك. المعرفة الحقيقية هي معرفة أنك لا تعرف شيئا. النساء تأتي وتذهب، لكن الحياة لا تكافئك بامرأة صالحة مرتين أبدا. 3 لا تحبهم المرأة: امرأة أجمل منها، ومن يسألها عن عمرها، ومن يسألها عن ماضيها. أفضل وقت لزراعة شجرة كان منذ 20 سنة. ثاني أفضل وقت للزراعة هو الآن. الكراهية مثل السرطان الغير مكتشف، تأكل شخصية ما تصيبه. يهب الله كل طائر رزقه، ولكنه لا يلقيه له في العش. حقيقة، التفكير المفرط في الجنس يجعل الإنسان أسيرا لرغباته ويقلل من حريته في اتخاذ القرارات السليمة. الحفاظ على ما تحب يبدأ بعدم الحديث كثيرا عنه. لا تسمح لأحد أن يطفئ نجمة أودعها الله في عينك. لا تسمح لأي شيء أن يطفئك، ولا لأحد أن يحبطك. خلقك الله بكامل صفاتك وجعل فيك مميزاتك. انظر بعمق لنفسك وقدرتك. الله خلقك ووضعك في مكانك. لا تيأس، سيعبر كل صعب. الرجل الذي يعشق والدته يتبقى عنده شعور للحياة بالانتصار. تقريبا جميع الرجال يمكنهم تحمل الشدائد، ولكن إذا أردت اختبار شخصية رجل أعطه السلطة. لا تتزوج بعد سن 40، لأن اتخاذ مثل هذا القرار تحت تأثير الوحدة خطير جدا. الحكمة تولد من الصمت والتفكير العميق بين لحظات الانفعال. الأفعى التي لا تستطيع أن تغير جلدها لا بد أن تموت، وكذلك العقول التي تمنع من تغيير آرائها لا يمكن أن تستمر في التفكير. كن حذرا وأنت تقاتل الوحوش حتى لا تصبح واحدا منهم. 3 لا تعرف إلا ب3: لا يعرف الحكيم إلا عند الغضب، ولا الشجاع إلا في الحرب، ولا أخوك إلا عند الحاجة إليه. اشكر لمن أنعم عليك، وأنعم على من شكرك، فإنه لا بقاء للنعمة إذا كفرت، ولا زوال لها إذا شكرت. لو عرضت الأقدار على الإنسان لاختار القدر الذي اختاره الله له. تعلموا العلم وعلموه للناس، وتعلموا الوقار والسكينة، وتواضعوا لمن تعلمتم منه العلم، وتواضعوا لمن علمتموه العلم، ولا تكونوا من جبابرة العلماء، فلا يقوم علمكم بجهلكم. إن كلام الحكماء إذا كان صوابا كان دواء، وإذا كان خطأ كان داء. البخل جامع لمساوئ العيوب، وهو زمام يقاد به إلى كل سوء. العفاف 'العفاف' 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 'ال
أنت تعلم يعني أن تجدف ضد التيار، فإذا توقفت عدت إلى الوراء. أنا وحدي لا أستطيع تغيير العالم، لكن يمكنني إلقاء حجر عبر الماء لإحداث العديد من التموجات. المهزوم إذا ابتسم أفقد المنتصر لذة الفوز. ينام المتعب على وسادة من الحجر ليستريح، أما الكسول فلن يجد الراحة ولو على وسادة من الريش. انتبه من 3: الماء لأنه يغرق، والنار لأنها تحرق، والمرأة لأنها تقود إلى الجنون. الذئب ما كان ليكون ذئبا لو لم تكن الخراف خرافا. زينة الغني الكرم، وزينة الفقير القناعة، وزينة المرأة العفة. عود نفسك على التجاهل، ليس كل ما يقال يستحق الرد. لا تكن جادا جدا، فالحياة تحتاج شيء من الحماقة أحيانا. كنت في الظلام، لكني خطوت 3 خطوات ووجدت نفسي في الجنة. الخطوة الأولى كانت فكرة جيدة، والثانية كلمة جيدة، والثالثة عملا جيدا. من محاسن الذاكرة الضعيفة أن الشخص يتمتع بالأشياء الجيدة عدة مرات لأول مرة. كل الأفكار العظيمة تولد أثناء المشي. لا يمكن لأحد أن يبني لك الجسر الذي تعبر منه لتغير مجرى حياتك. لا أحد يمكنه ذلك سواك أنت. ليس هنالك سعر باهظ جدا تدفعه مقابل امتياز امتلاك نفسك. الأفعى التي لا تستطيع أن تغير جلدها لا بد أن تموت، وكذلك العقول التي تمنع من تغيير آرائها لا يمكن أن تستمر في التفكير. ما أحزنني ليس كذبك علي، بل أنني لن أصدقك بعد الآن. يجب عليك السيطرة على قلبك، فإن امتلكه أحدهم سوف تفقد السيطرة على عقلك أيضا. قلوبنا ليست أكواب قهوة نكرم بها كل ضيف. لا يزال المرء بحاجة إلى بعض الفوضى بداخله حتى يتمكن من إنجاب نجم لامع. اليوم وكما دائما يمكن تصنيف الناس ضمن مجموعتين: العبيد والأحرار. فكل من لا يملك ثلثي يومه لنفسه فهو عبد أيا كانت هويته، سواء رجل دولة أو رجل أعمال أو موظف أو باحث. نسيان غاية المرء هو أكثر أشكال الغباء انتشارا. التكاسل أبو علم النفس. القناعات أعداء أخطر للحقيقة من الأكاذيب. عندما نفكر كثيرا وبذكاء لا يتغير الوجه فقط، بل إن الجسد بكامله يلبس الذكاء. الأخطاء هي التي ربت الإنسان. الحالم يكذب على نفسه، أما الكاذب فيكذب على الآخرين فقط. أن يعلن المرء أنه مخطئ أنبل من أن يصر على أنه مصيب، خاصة عندما يكون مصيبا. من لا يستطيع التخلي عن شيء لا يستطيع الإحساس بشيء. المرء لا يقتل بالغضب بل بالضحك. أحيانا يبقى المرء وفيا لقضية ما لمجرد أن خصومه لا يغيرون تفاهتهم. دائما ما يوجد بعض الجنون في الحب، لكن دائما ما يوجد بعض المنطق في الجنون أيضا.
من لديه لمسة خاصة بالروح لا يفهم أبدا بواسطة أولئك الذين ليس لديهم قلوب راقية. علينا أن نعلم كيف نحمل نورنا الخاص داخل الظلام. الحقيقة تؤلم، لكنها أفضل من الكذب الذي يعيق تطور النفس. لا توجد حقائق، بل فقط تأويلات. من يخاف الفشل لن يبصر طريق النجاح أبدا. ما يتسبب في الزيجات التعيسة ليس غياب الحب، بل غياب الصداقة. لا تتزوج بعد سن 40، لأن اتخاذ مثل هذا القرار تحت تأثير الوحدة خطير جدا. الرجل بالنسبة للمرأة وسيلة، أما الغاية فهي دائما الطفل. ما يتم فعله في سبيل الحب دائما ما يتعدى حدود الخير والشر. لك طريقك ولي طريقي، أما الطريق الصحيح والطريق الوحيد فهو غير موجود. من بين كل ما كتب لا أحب سوى ما كتبه الإنسان بدمه. من لا يستطيع طاعة نفسه سيخضع لأوامر غيره. هذه هي طبيعة المخلوقات الحية. الأفكار هي ظلال المشاعر، دائما ما تكون أكثر ظلمة وفراغا وبساطة. السر وراء حصد أعظم الثمار وأعظم متعة في الحياة هو العيش في خطر. من يملك غاية للعيش يمكنه تحمل أي شيء يعترضه في الحياة. الطريقة الأضمن لإفساد الشباب هي من خلال توجيهه لتقدير أولئك الذين يماثلونه في التفكير أكثر من تقدير من يفكرون بشكل مختلف عنه. صوت الجمال همسا يتكلم: إنه لا يتسلل إلا إلى الأرواح اليقظة. هناك شخص واحد لم يذق طعم الفضل في حياته، إنه الرجل الذي يعيش بلا هدف. كثيرا ما نرفض فكرة ما لمجرد أن النبرة التي قيلت بها تثير النفور. إن كنت سريع العطب فاحذر أيادي الأطفال. لا يقدر الطفل أن يحيا دون أن يكسر شيئا. نحن نحب الحياة لا لأننا تعودنا على الحياة، بل لأننا تعودنا على الحب. من يتصارع مع الوحوش عليه أن يحذر من أن يتحول هو الآخر إلى وحش. كان ألبرت أينشتاين لا يستغني أبدا عن نظارته، وذهب ذات مرة إلى أحد المطاعم واكتشف هناك أن نظارته ليست معه. فلما أتاه النادل بقائمة الطعام ليقرأها ويختار منها ما يريد، طلب منه أينشتاين أن يقرأها له، فاعتذر النادل قائلا: إنني آسف يا سيدي، فأنا أمي جاهل مثلك. يتزوج الرجال النساء على أمل ألا يتغيرن أبدا، وتتزوج النساء الرجال على أمل أنهم سيتغيرون، ويخيب أملهم جميعا بكل تأكيد. إذا كان المكتب الغير منظم يدل على أن تفكير الشخص غير منظم، فعلى ماذا يدل المكتب الخالي؟ العلم دون دين أعرج، والدين دون علم أعمى. ليس الأمر أنني ذكي، ولكني أقضي وقتا أطول مع المشكلة. الحياة مثل ركوب الدراجة، لتحافظ على توازنك عليك أن تستمر في الحركة.
السؤال الضبابي الذي يدفعني للجنون أحيانا: هل أنا المجنون أم الآخرين؟ إذا أردت أن تعيش حياة سعيدة فاجعلها مرتبطة بهدف وليس بأشخاص أو أشياء. لا تكافح من أجل أن تكون ناجحا، بل حاول أن تكون ذا قيمة. ابتعد تماما عن الأشخاص السلبيين في حياتك، فهم يختلقون المشكلات حتى مع أبسط الحلول. كثيرون ينجحون حين لا يثق بهم الآخرون، لكن نادرا ما ينجح الإنسان حين لا يثق بنفسه. ليس لدي مواهب خاصة، أنا فقط فضولي بشغف. أصعب ما يمكن للعقل أن يفهمه هو ضريبة الدخل. أخشى اليوم الذي ستتجاوز فيه التكنولوجيا تفاعلنا البشري، فإنه سيكون للعالم يومئذ جيل من البلهاء. المعرفة ليست المعلومات، فمصدر المعرفة الوحيد هو التجربة والخبرة. تعلم من الأمس وعش من أجل اليوم، وتأمل بالغد، ولا تتوقف أبدا عن السؤال. الشيئان اللذان ليس لهما حدود: الكون وغباء الإنسان، مع أني لست متأكدا بخصوص الكون. إذا كان البشر يقومون بفعل الخير فقط لأنهم يخشون من العقاب ويتمنون مكافأة في المقابل، إذن فنحن كائنات مثيرة للشفقة حقا. الجميع عباقرة، لكن إن حكمت على قدرة سمكة في تسلق الشجرة ستعيش حياتها كلها وهي تؤمن بأنها غبية. عليك أن تتعلم قواعد اللعبة أولا، ثم عليك أن تتعلم كيف تلعب أفضل من الآخرين. كلما اقتربت القوانين من الواقع أصبحت غير ثابتة، وكلما اقتربت من الثبات أصبحت غير واقعية. الخيال أهم من المعرفة، فالمعرفة محدودة بما نعرفه الآن وما نفهمه، بينما الخيال يحتوي العالم كله وكل ما سيتم معرفته أو فهمه إلى الأبد. غالبية البشر تتمسك بأهداف سخيفة كالثروة والسلطة، العظمة والراحة والشهرة. أنا أحتقر هذه الأشياء وأحترم الإنسان فقط لمعرفته وأعماله الإيجابية. ينبغي أن نبسط كل شيء بقدر الإمكان، ولكن دون أن نفرط في تبسيطه. سر الإبداع هو معرفة كيف تخفي مصادرك. إن الأرواح العظيمة كانت تلقى مقاومة عنيفة على الدوام من ذوي العقول القاصرة، فمثل هذه العقول تبقى عاجزة عن فهم الرجل الذي يرفض أن ينحني دون مساءلة للانحيازات الشائعة، ويختار بدلا عن ذلك التعبير عن آرائه بشجاعة وشرف. الطريقة الوحيدة للهروب من التأثير الضار للمدح هو الانهماك في العمل. الحالة الذهنية التي تمكن الإنسان بالقيام بعمله أقرب ما تكون بحالة المتعبد أو العاشق. الجهد اليومي لا يأتي من الإعداد المسبق أو من جداول الأعمال، ولكن ينبع من القلب. لا نستطيع أن نحل مشاكلنا بنفس طريقة التفكير التي اختلقتها. المصدر الوحيد للمعرفة هو التجربة. أي إنسان يقرأ كثيرا جدا ويستخدم عقله قليلا جدا فهو يقع في العادات الكسولة للتفكير. لو لم أكن فيزيائيا من المحتمل أن أصبح موسيقيا، فغالبا ما أفكر بالموسيقى، وإن أحلام اليقظة لدي موسيقى، وأنظر إلى حياتي بدلالة الموسيقى، وأجمل أوقاتي هي تلك التي أقضيها بالعزف على الكمان. يبدأ الإنسان في الحياة
عندما يستطيع الحياة خارج نفسه. إن قوة أمريكا العسكرية المتفوقة تلقي على عاتقها مسؤولية أن تكون الأمة المتفوقة أخلاقياً. الفرق بين الغباء والعبقرية هو أن العبقرية لها حدود. لقد خلق الله الكون وفقاً لقوانين لا تعترف بالمصادفة أو العشوائية. حين لا يفهمك الكبار في السن وينتقدك الشباب ويعتبرك المجتمع مجنون، فهذا يعني أنك متمرد قادر على تغيير العالم مثلي. الحكمة ليست نتاج التعليم، إنما هي نتاج مسيرة طويلة من الإحاطة بالحياة. إننا سجناء حواسنا المحدودة، ولهذا نعجز عن رؤية الحقيقة وتصورها. السبب الوحيد لوجود الوقت هو أن كل شيء لا يحدث دفعة واحدة. الشخص الذي يقرأ كثيرا ويستخدم عقله قليلا يصبح كسول التفكير. إن الحرب العالمية الأولى أفقدت الحياة قداستها ودلت على سفالة الأجهزة السياسية. إن الفرق بين العبقرية والجنون بسيط جدا، وهو أن العبقري دائما ما يقف عند الحدود المناسبة قبل وقوعه في الجنون. مخيلتك هي بمثابة العرض المسبق للأحداث العظيمة التي ستحدث لك في حياتك. الضعفاء ينتقمون والأقوياء يسامحون، أما الأذكياء يتجاهلون. كل ما هو عظيم وملهم صنعه إنسان بحرية. الثقافة هي ما يبقى بعد أن تنسى كل ما تعلمته في المدرسة. يوجد طريقتان للعيش، إما أن تعيش وترى كل شيء معجزة، أو تعيش ولا ترى أي شيء معجزة. الذكي يحل المشكلة، أما الحكيم فيتجنبها. تعلم من الأمس وعش اليوم، واجعل لديك الأمل في الغد، والأمر الأكثر أهمية هو أن تحتفظ بفضولك. المنطق يأخذك من مكان محدد إلى مكان محدد آخر، لكن وحده الخيال القادر على أخذك إلى أي مكان. الشخصيات العظيمة كثيرا ما واجهت المعارضة العنيفة من قبل أصحاب العقول الضعيفة. يمكن لأي أحمق أن يعرف، فالصعوبة تكمن في الفهم لا المعرفة. أفكر وأفكر لشهور وسنين، 99 مرة تكون نتيجة تفكيري خاطئة، ومرة واحدة قط من 100 أكون على صواب. لا تفعل أي شيء ضد الضمير، حتى لو كانت الدولة نفسها تتطلب ذلك. المثقفون يأتون لحل المشاكل بعد وقوعها، والعباقرة يسعون لمنعها قبل أن تبدأ. ليست الفكرة في أني فائق الذكاء، بل كل ما في الأمر أني أقضي وقتا أطول في حل المشاكل. لا أعلم بأي سلاح سيحاربون في الحرب العالمية الثالثة، لكن سلاح الرابعة سيكون العصي والحجارة. التقدم التقني مثل فأس في يد مجرم مريض. الشخص الذي لا يرتكب أي أخطاء لم يجرب أي شيء جديد. ينام المتعب على وسادة من الحجر ليستريح، أما الكسول فلن يجد الراحة أبدا ولو على وسادة من الريش. إنك لا تعلم ما تخبئه لك الأيام، فقد تقابل إنسانا واحدا يغير مجرى حياتك إلى الأبد.
لا تكن ممن يلعن إبليس علانية ويطيعه سرا. إن التفاوض عبارة عن فن تقسيم الكعكة بأسلوب ينصرف بعدها كل من الحضور وهو يعتقد أنه حصل على الجزء الأكبر منها. إن أصعب معركة في حياتك عندما يدفعك الناس إلى أن تكون شخصا آخر. ساعاتنا في الحب لها أجنحة ولها في الفراق مخالب. ما دمت مؤمنا بهدفك ومتوكلا على الله فإنك ستتحول إلى مغناطيس جبار يجتذب إليه كل ما هو ضروري من الأشياء والأحداث والأشخاص والمعلومات لتحقيق هذا الهدف. كل آلام الفراق تنتهي لحظة تجدد اللقاء. لا تترك الفرصة للبشر أن يسحبوك لعاصفتهم، بل اسحبهم أنت لهدوئك. إذا لم يكن لديك هدف فاجعل هدفك الأول إيجاد واحد. عندما يصبح البحر ساكنا يصبح الجميع بحارة ماهرين. زينة الغني الكرم، وزينة الفقير القناعة، وزينة المرأة العفة. على البشر ترك دور إصلاح الآخرين والبدء في إصلاح أنفسهم أولا. قلب جميل خير من آلاف الوجوه الجميلة. حدوث موقف واحد فقط يختزل آلاف الكلمات. يعتبر الفيلسوف رجل أحمق فهو يظل يعاني طوال حياته ويتذكروه فقط بعد وفاته. إن الجاهل هو من يعتقد نفسه حكيما، وبينما الحكيم فهو من يعرف بأنه أحمق. أيها النوم، إنك تقتل يقظتنا. أنا وحدي لا أستطيع تغيير العالم، لكن يمكنني إلقاء حجر عبر الماء لإحداث العديد من التموجات. المهزوم إذا ابتسم أفقد المنتصر لذة الفوز. السيرة الحسنة كشجرة الزيتون، لا تنمو سريعا ولكنها تعيش طويلا. لا تكن جادا جدا، فالحياة تحتاج شيئا من الحماقة أحيانا. أجمل ما يمكنك ارتداؤه هو الثقة بالنفس. ستتعلم الكثير من دروس الحياة إذا لاحظت أن رجال الإطفاء لا يكافحون النار بالنار. عود نفسك على التجاهل، ليس كل ما يقال يستحق الرد. كن عظيما في الفعل كما كنت عظيما في الفكرة. لقد تعلمت على مر السنين أنه عندما يتخذ المرء قرارا فإن هذا يقلل من الخوف. إذا ركب اثنان معا الحصان نفسه فأحدهما يجب أن يكون في الخلف. حينما تقع الكارثة لا نجد ما نقوله، وحين تذهب نجد الكثير. الشمعة لا تخسر شيئا إذا تم استعمالها لإشعال شمعة أخرى. من انتصر على أهوائه فقد انتصر على العالم. الذكاء كالنهر، كلما ازداد عمقا قلت ضوضاؤه. إذا خدعك أحدهم مرة فهو مخطئ، ولكن إذا خدعك مرتين فإنك أنت المخطئ. استمع إلى كل الانتقادات، لكن شكل حكمك الخاص. تعلمت الاحترام، لذلك أجهل التعامل مع فاقديه. انتبه من ثلاثة: الماء لأنه يغرق، والنار لأنها تحرق، والمرأة لأنها تقود إلى الجنون. تواضع عند النصر وابتسم عند الهزيمة. بالنار يختبر الذهب، وبالذهب تختبر المرأة، وبالمرأة يختبر الرجل. الزمن بطيء جدا لمن ينتظر وسريع جدا لمن يخشى،
طويل جدا لمن يتألم وقصير جدا لمن يحتفل، لكنه الأبدي لمن يحب. يا امرأة، أعط أي رجل كل سمعك ولكن القليل من كلامك. الذئب ما كان ليكون ذئبا لو لم تكن الخراف خرافا. إن المرأة تحب أولا بعينيها، ثم بقلبها، من بعدها بعقلها. الحب أعمى، والمحبون لا يستطيعون أن يروا الحماقات الصارخة التي يرتكبونها هم أنفسهم. إن المرأة لا تحب 3 أشياء: امرأة أجمل منها، من يسألها عن ماضيها، ومن يسألها عن عمرها. توجد 3 أمور تزيد المرأة إجلالا، وهما الأدب والعلم والخلق الحسن. هناك ثمة وقت في حياة الإنسان إذا انتفع به نال فوزا ومجدا، وإذا لم ينتهز الفرصة أصبحت حياته عديمة الفائدة وبائسة. عليك العلم أن المرأة لا تطلب من الحياة إلا زوجا، فإذا جاء طلبت منه كل شيء تريده. متى استطاعت المرأة تضحك، ولكنها متى أرادت تبكي. قوة السلسلة تقاس بقوة أضعف حلقاتها. إن الجبان يموت آلاف المرات، ولكن الشجاع لا يذوق الموت إلا مرة واحدة. لا يكفي أن تساعد الضعيف على الوقوف، بل ينبغي أن تسنده بعد ذلك. الحب الحقيقي النقي لا يعرف اختبار الزمن. إن الرحمة هي جوهر القانون، ولا يستعمل القانون بقسوة إلا للطغاة. الحياة عبارة عن مسرح كبير، وكل من الرجال والنساء ليسوا إلا لاعبون على ذلك المسرح. إن الصرامة والتحدي كلاهما ينتجان ويصنعان الطموح معا. إن البعض ترفعه الخطيئة، والبعض الآخر تسقطه الفضيلة. إن قضينا أعواما كثيرة في التعليم، بالرغم من ذلك لم يعلمنا أحد أن نحب أنفسنا أولا. على الإنسان أن يعود لسانه على قول كل الأحاديث الجميلة، فلسان الإنسان هو المظهر الخارجي لقلبه. إذا كنت تريد أن تحب وأن تحب، فعليك البحث عن الحب بين أقاربك وأصدقائك، وبالأخص والديك، فلن تجد أحدا يكفيك بالحب غيرهم. اعتني بسمعتك جيدا، فستثبت لك الأيام إنها أغلى ما تملك. إذا نظرت إلى الآخرين للإكمال فلن تكتمل أبدا. إذا كانت سعادتك تعتمد على المال فلن تكون سعيدا بنفسك أبدا. كن قانعا بما لديك، ابتهج بطريقة سير الأمور. عندما تدرك أنه لا يوجد نقص، يصبح العالم كله ملكا لك. إن الشجرة المثمرة هي التي يهاجمها الناس. أعظم الأشياء في الحياة لا تشترى بالمال. بالمال قد تشتري سريرة، لكن لن تشتري نوما هنيئا. قد تشتري كتابا، لكن لن تشتري العلم. قد تشتري منزلا، لكن لن تشتري دفء الأسرة. قد تشتري دواء، لكن لن تشتري الصحة. قد تشتري متعة، لكن لن تشتري السعادة. وقد تشتري أتباعا، لكن لن تشتري أحبة. لن تستطيع أن تمنع طيور الهم أن تحلق فوق رأسك، ولكنك تستطيع أن تمنعها من أن تعشش في رأسك. في يوم ما عندما تنظر إلى ماضيك سترى أن السنين الصعبة هي الأجمل. لا تستعجل أمرا رجوت الله به، فخير الله سيأتيك ولو بعد حين، وإن الله على كل شيء قدير. قد تستغرق 20 عاما لبناء سمعة طيبة، وقد تستغرق 5 دقائق لتدميرها. ابدأوا بالثقة في أنفسكم، فالذي لا يثق بنفسه يكذب دائما. يختبر إخلاص الرجل عندما يمتلك كل شيء،
ويختبر إخلاص المرأة عندما لا يملك زوجها أي شيء. سيصل العالم إلى زمن يمنع فيه الأذكياء من التفكير حتى لا يسيئوا إلى الحمقى. هناك أناس يسبحون في اتجاه السفينة، وهناك أناس يضيعون وقتهم في انتظارها. أصعب معركة في حياتك عندما يدفعك الناس إلى أن تكون شخصا آخر. الحياة ليست سوى وجود مؤقت، يعني الحياة مجرد وقت سوف يمضي بسرعة، فاستغلها بالعبادة. عندما نفكر كثيرا وبذكاء لا يتغير الوجه فقط، بل إن الجسد بكامله يلبس الذكاء. السيف الذي يقتل الحقيقة هو أشد ضررا من السيف الذي يقتل الجسد. لا تتفاخر بأنه لديك أصدقاء بعدد شعر رأسك، فعند الشدائد ستكتشف أنك أصلع. إذا أردت عاما من الرخاء والثراء ازرع حبوبا، إذا أردت 10 سنوات من الرخاء ازرع أشجارا، وإذا أردت 100 السنوات من الرخاء ازرع أناسا. ليس الفخر أن تقهر قويا، بل الفخر أن تنصف ضعيفا. لا تتوقع أن الله سيعطيك كل الأشياء، بل سيعطيك شيئا فوق ما تتوقع. كل الأفكار العظيمة تولد أثناء المشي. هناك أناس فقراء جدا لا يملكون سوى المال. السيرة الحسنة كشجرة الزيتون، لا تنمو سريعا ولكنها تعيش طويلا. أن تصرف وقتك مع أطفالك خير من أن تصرف مالك عليهم. في الكثير من الأحيان خسارة معركة تعلمك كيف تكسب الحرب. الزواج هو الشر الأصغر، والعزوبية هي الشر الأكبر. خوفكم من تقييم الآخرين لكم هو الذي يضطركم إلى أن تظهروا بكل الوجوه ما عدا وجهكم الحقيقي. لا تتزوج من امرأة على أساس أن تتغير لاحقا. الوجه الفاتن سيشيخ والجسم المثالي سيتغير، لكن الروح الجميلة ستبقى دائما روحا جميلة. دائما ما يوجد بعض الجنون في الحب، لكن دائما ما يوجد بعض المنطق في الجنون أيضا. لا تحاول أن ترضي الجميع، ارضي أولا نفسك ومن ثم من يستحق ذلك. في البدء يتجاهلونك ثم يسخرون منك ثم يحاربونك ثم تنتصر. عندما تقوم الدجاجة بأعمال الديك في الحظيرة ينتهي الأمر بالخراب. من يتقن الصبر والصمت في حياته يستطيع إتقان أي شيء آخر. لا يمكن أن تورث الكرامة أو الإهانة، بل الإنسان يصنعها لنفسه. أحسن الظن بالناس كأنهم كلهم خير، اعتمد على نفسك كأنه لا خير في الناس. كلام الناس مثل الصخور، إما أن تحملها على ظهرك فينكسر، أو تبني بها برجا تحت أقدامك فتعلو. ترغب المرأة بالرجل الذي يمتلك 3: عين لا ترى سواها، وقلب لا يعرف كيف يخون، وآمان لا ينتهي. كن قويا حتى لا يشفق عليك أحد، فما يؤلمك اليوم يجعلك أقوى غدا. عندما تتصارع الحمير على السلطة يسقط المواطن. يتغير الإنسان لسببين: عندما يتحمل فوق طاقته، أو عندما يتأذى أكثر مما يستحق. الصديق المناسب هو الذي يقف معك عندما تكون مخطئا، لأنه تقريبا أي شخص سوف يقف إلى جانبك عندما تكون على حق. الطريقة الوحيدة للحفاظ على صحتك هي أن تأكل ما لا تريده، وأن تشرب ما لا تحبه، وأن تفعل ما لا تفضله.
إن بناء السمعة يتطلب الكثير من الأعمال الصالحة، ويكفي فقدانها لعمل سيء واحد. الأمس ليس إلا حلما، والغد ليس إلا خيالا. أما اليوم إذا عشناه كما ينبغي فإنه يجعل من الأمس حلما سعيدا، ويجعل من الغد خيالا حافلا بالأمل. عش كل لحظة كأنها آخر لحظة. عش بحبك لله عز وجل. عش بالتطبع بأخلاق الرسول عليه الصلاة والسلام. عش بالأمل، عش بالكفاح، عش بالصبر، عش بالحب، وقدر قيمة الحياة. الذكاء كالملابس الداخلية، موجودة عند كل الناس، ولكن يجب ألا نكشف عنها. لا تجعل طيبتك كتاب يتصفحه الجميع، فهناك أناسا لا يستحقون منه حرفا. إذا كان معظم تفكير الرجل يتمحور على الجنس فقط، فهذا دليل على أنه يعاني من خلل في التوازن الداخلي، وبالتالي يجب عليه تنمية الحكمة والبحث عن الإنجاز وضبط النفس وشغلها بأفعال فاضلة، وهكذا يتكون التوازن الحقيقي للروح. لن تكبر دون أن تتألم، ولن تتعلم دون أن تخطئ، ولن تنجح دون أن تفشل، ولن تحب دون أن تفقد. هكذا هي الحياة. من ينسى هو الفأس، لكن الشجرة التي حطمت لن تنسى أبدا. إن بعض الناس لا تراه إلا منتقدا، ينسى حسنات الطوائف والأجناس ويذكر مثالبهم، مثل الذباب يترك موضع البرء والسلامة ويقع على الجرح والأذى، وهذا من رداءة النفوس وفساد المزاج. إن الله ينصر الدولة العادلة وإن كانت كافرة، ولا ينصر الدولة الظالمة وإن كانت مؤمنة. الهجر الجميل هو هجر بلا أذى، والصفح الجميل هو صفح بلا عتاب، والصبر الجميل هو صبر بلا شكوى. لا تنظر إلى صغر الخطيئة، ولكن انظر إلى عظمة من عصيت. لا تستطيع الحكم على الآخرين بصواب وموضوعية إلا إذا لم تكن محتاجا إليهم. ليكن أمرك بالمعروف بمعروف، ونهيك عن المنكر بغير منكر. بالصبر نتفكر في تدابير الله تعالى ونراجع أنفسنا. تأملت أنفع الدعاء فإذا هو سؤال الله العون على مرضاته، ثم رأيته في الفاتحة في إياك نعبد وإياك نستعين. ما أخبار علاقتي مع الله عز وجل؟ وما أحوال عبادتي له سبحانه؟ وماذا عن صلاتي ودعائي وقراءتي للقرآن الكريم وتطبيقي لسنة النبي صلى الله عليه وسلم؟ وكيف هي أخلاقي مع الناس؟ كل هذه الأسئلة يجب على المرء أن يطرحها على نفسه بين الحين والآخر، ويتحقق من إجاباتها دائما. خلقت النار لإذابة القلوب القاسية. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فيها اعتراف بحقيقة الحال، وليس لأحد من العباد أن يبرئ نفسه عن هذا الوصف، لا سيما في مقام مناجاته لربه. يساعدنا الصبر على أن نقلل ما نهدره من وقت وطاقة ومال. من صبر على المحنة ورضي بتدبير الله سبحانه وتعالى كشف له عن منفعتها حتى يقف على المستور عنه من مصلحتها. من عمل بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم.
ليس العاقل الذي يعلم الخير من الشر، وإنما العاقل الذي يعلم خير الخيرين وشر الشرين. ثمرة النجاح تأتي من الصبر الطويل. لا تستطيع الحكم على الآخرين بصواب وموضوعية إلا إذا لم تكن محتاجا إليهم. الجزع لا يدفع القدر ولكن يحبط الأجر. الجزع عند المصيبة مصيبة أخرى. لا تعرف الحق بالرجال، بل اعرف الحق تعرف أهله. الرضا باب الله الأعظم وجنة الدنيا وبستان العارفين. تبلغ مرتبة النضج عند اكتسابك القدرة على الصبر. نخلط كثيرا بين الصبر والانتظار، فالصبر لا يعني الجلوس ساكنين، بل يجب أن يواكب العمل الحثيث لتحقيق الأهداف المنشودة. المتواكل هو الشخص الذي يتغنى بأن الصبر مفتاح الفرج، ولا يكلف نفسه عناء البحث عن الباب الذي سيستخدم فيه هذا المفتاح لفتحه. لا يغرنكم من قرأ القرآن، إنما هو كلام نتكلم به، ولكن انظروا من يعمل به. استقاموا على محبته وعبوديته، فلم يلتفتوا عنه يمنة أو يسرة. من قال لغيره ادع لي وقصد انتفاعهما جميعا بذلك، كان هو وأخوه متعاونين على البر والتقوى. فما لفظ الغوث والغياث فلا يستحقه إلا الله، فهو غياث المستغيثين، فلا يجوز لأحد الاستغاثة بغيره. الشرع نور الله في أرضه وعدله بين عباده، وحصنه الذي من دخله كان آمنا. ما رأيت الزهد في شيء أقل منه في الرئاسة. ما علق أحد قلبه بمخلوق إلا خذل من تلك الجهة. وهذان داءان عظيمان، الجبن والبخل. إن فعل الحسنات موجب للحسنات أيضا، فإن الإيمان يقتضي الأعمال الصالحة، والعمل الصالح يدعو إلى نظيره وغير نظيره، كما قيل: إن من ثواب الحسنة الحسنة بعدها. ولا بد للعبد من أوقات ينفرد بها بنفسه، في دعائه وذكره وصلاته وتفكره ومحاسبة نفسه وإصلاح قلبه وما يختص به من الأمور.